انا عارف باللي هاد الهضرة اللي غادي نقولها تقدر ما تعجبش شي وحدين، ولكن هاد خونا هذا راه ماشي راجل وديوتي واستغلالي لابعد درجه. استغلها فاش كانت عايشه، واستغلها فاش مرضات، وحتى اللحظة اللي غيسمع الخبر ديال الوفاة ديالها. شوفوا الفيديو اللي دار. سلمى، وما تخلينيش يا سلمى، وسلمى ما تخلينيش. مشيتي علاش؟ وعلاش يا سلمى؟ وعلاش الشكا قبيلة سلمى؟ ورا الشكا قبيلة سلمى، ورا الشكا سلمى قبيلة. انا لله وانا اليه راجعون. في جوج ديال الحوايج، الاولى في الوفاة ديال هاد بنت سلمى، الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النار، ونسال الله يغفر لها ويسمح لها ويتوب عليها. بنادم طيش وما عارفش، وخصوصا اذا كان مستغل من طرف واحد الذكور اللي normalement هما اولياء الامور، هما اللي خاصهم يديريجيو الانثى. مرتك انت اللي مسؤول عليها، واخا دير اللي دارت انت السبب. عمرني ما كنلوم شي مرأة على شي غلط دارتو، تلبس اللي بغات، دير اللي بغات، اي حاجة بغات ديرها ديرها، مادام ما عندهاش راجل اللي يقومها واللي يحكمها واللي يقول لها كيفاش ديري ومنين دوزي ومنين تسيري. خلي هذاك الشيء اللي غيهضر، هذا هو الواقع. انت راجل خاصك تبين بانك راجل باش تحترمك المراة. بنتي فيها الموت وصورها في العناية المركزة وطلقها شوية ملي ماتت الدريه، وخرجنا حدا برا وعيطت ليه، عيطت ليه، قلت ليه عائلتك ما تجيش لعندي وانت ما دير حتى حاجه، انا غنمشي ونجي. انا عا خلاني عاد جا دار هو ال live وشهر بنتي وبنتي ميته. دار ال live، قال الناس راك لا ما حطيت غدا راه دافع الشيك، لا ما حطيت الفلوس ال clinique ما غنخرجهاش. هو ما دافع لا شيك لا والو، كلشي ديال بنتي. لا حول ولا قوة. وانا تبريت منه وها هو يكذبني، الناس كلشي هو يكذبني، تبريت منه. ها. ها. لا حول. لعبت الموجه الاولى وتلعب الثانية، سلمى ماتت ما تشهرش بها. واش كتشوف انه باغي يربح الاموال من وراء الوفاة ديال سلمى؟ هادشي اللي بان لي انايا. انا لله وانا اليه راجعون. الثانية على هاد الانسانية اللي ماتت فينا، على هاد الذل والهوان اللي ولينا كنعيشوا على قبل الفلوس والاس والتفاعل، على قبل هاد الاستغلال. ولا بنادم كيموت قدامك وانت شاد التليفون وكتصور فيه غير باش تطلع التفاعل، على هاد بنادم اللي ولا كيتشفر قدامك وانت كتصور فيه غير باش تطلع التفاعل، كتقول شوفوا الناس فلان اش كيدير باش تطلع التفاعل، اما باش تعتق في الوقت الاني ما كدير والو. انا لله وانا اليه راجعون على هاد الجيل وعلى هاد ال génération كاملة اللي طالعه. انا عارف باللي الله يرحم ديك السيدة بعدا اللي مات، وكلام صحيح، والله يرد بينا، وهادشي اللي كاين.